شوف محمد السادس ولا التاسع ولا الثامن ولا العاشر ولا الطانيش ولا 13 ولا 14، ما على باليش بيك انت ولادك ولا ما على باليش بامك انت والقصر ديالك. شوف هضرت معاكم بلغه زوينة ياك، الدري كان يحرق راسو اليوم كان غيمشي ضحية. شوفوا قسما بالله نعيشوا كلنا تحت ديك البلاد هذيك، والله ما يعيش فيها شي واحد. نعيشوا كلنا بكرامة وباخلاق، نعيشوا كلنا والله ما يعيش فيها شي واحد كما كان. بلا ما تقول لي بلا ما تقول لي فتنة وداك الشيء تبقى تمرض لي في راسي، هذاك الشيء ما تقولوش لي انا. الدري كان يحرق راسو اليوم بسببكم كان يمشي ضحية. ما تقولش لي الفتنة ولا شي حاجة، انا ما كنعرفش شنو هي الفتنة، ما كنعرفش الفتنة. الفتنة هي تكون انت عايش وخوك كياكل العصا. شوف ما كنعرفش الفتنة، ما كنعرفش شنو هي الفتنة، ما كنعرفش شنو هي الفتنة. كنهضر معاه نعيشوا كلنا ولا ما يعيش حتى واحد. انا دويت معاك، انا الهضرة دويت معاك. انا والله ما كنعرف الخوف، انا والله ما كنعرف، كنغوت في بلاد الحرية ما كنعرفش شنو هو الخوف، والله حتى غنهود. شوف انا كنقول لك اللي كاين، بغيت عدمنا كلنا، عدم هذيك، شوف عدم هذيك شحال 15 مليون مغربي اللي مقوره ولا اكثر، عدم ديال ما كلها صافي. وعيش انت وهذاك خنوش وبن كيران وهذوك فهمتيني، عيش انت وياه. عيش في الاول ملي كنت كنبكي حتى واحد ما عذرني، دابا ما غتشوفوا معايا الاخر مخير في ديك البلاد. عيشوا معايا الاخر، كلشي كيضرب على المصالح ديالو. انا ما كنضربش على المصالح ديالي، كنضرب على ولاد الشعب، كنضرب على ولاد الشعب. حنا نموتوا كنا ولا نعيشوا كنا، ما نبقاوش نتهجروا اوروبا. OK يا محمد السادس، وها عنقي اللي وصلتي ليه عدمو وغنجي عندك، ولا كنتي راجل جي عدمني صافي. وصلت ليه العظم. الدري اليوم كان غيمشي مثبتك، تنقول لك الا مشى شي واحد قاس حموده، ولا مشى شي واحد تقاس هذاك ديال الريف ناصر الزفزافي، ولا مشى شي واحد تقاس مول الشكاره، انا كنحضركم هاد الثلاثة هادو، بعدا هادو ثلاثة كنعرفهم رجال. الا مشى تقاس شي واحد فيهم اقسم لكم بالذي خلق الدنيا والدين غنخيط فمي، والله حتى غنخيط فمي صافي. سالا الحد، سالا ديال الهضرة. البكا ما بقاش، البكا ما بقاش يا محمد السادس، والله ما بقى البكا. ولات الحرب غنحاربوك، والله حتى غنحاربوك، حيت حاربتينا، حيت شردتينا وقهرتينا. انت ماشي ملك ديالي، ما كنعترفش بك، ما كنعترفش بك. انا غير معترف بالملك، المغرب اعترف من طنجه للهوية. انت ماشي ملك، انت طاغي، انت ظالم. انت هذاك السيلفي كتبدا تصور مع الناس، انت تتصور مع الناس اللي في الاطلس، اللي في جبال الاطلس. مالك اصاحبي، علاش ماشي تصور مع الناس اللي ولا كتخبي الدين بالدنيا ولا كيفاش؟ شوف راه الطوب وصل ليا ديال العصب. ما بقاش نهضر معاكم بلغه الخشب ولغة الالوان ولغة داكشي ونبدا نبكي وندمع، حيت نتوما ما بغيتوش الرجال. شوفوا محمد السادس كنهضر معاك من الغربة، ما باغي لا جنسية لا والو. بغيت تقتلني راه كتجيني تهديدات وكيجوني بزاف د الحوايج، كتجيني تهديدات والناس كيقولوا لي ما تهوتش غادي نقتلوك، وانا ما على باليش، وانا ما على باليش، وانا ما على باليش. كنهضر على بزاف ديال الناس اللي مسجونين باطل، وبزاف ديال الناس اللي مسجونين باطل كنهضر عليهم. شوف من دابا جبتوا لينا مجرم ضرب على الدريات، نتحداكم تجيبوا لنا اللي سرق البلاد ودا الاموال لبنما، جيبوا لنا اللي سرق البلاد ودا الاموال لبنما. هادشي ما كيعرفوش الشعب. وعباد الله فلوسنا ضايعة، عباد الله فلوسنا في الابناك العالمية، وبنما ما حطش فيها درهم، وانا المعادية للوطن. انا راه تعصبت والله، تتعصبت بالله، والله تتعصبت. شوف راه وقعت لشي واحد من الاحرار شي حاجة والله ما نزقلك، والله ما نزقلك، والله تنهود نموت، والله تنهود نموت. بغيتي شوفوا نعيشوا كلنا بكرامة، ولا ما يعيش فينا حتى شي واحد، والله ما يعيش فينا شي واحد في ديك البلاد صافي. وصلت لي الطوب ديال العصب صافي. نعيشوا كلنا، ما باغي لا جنسية لا والو، باغي بلادي، هذيك بلادي خصني نجي نعيش فيها حدا والدي وحدا امي وحدا با، خاصني نجي نعيش حدا والديا. انت مالك ولدك عنده 6 مليار ديال الدولار، انا اللي ما عنديش حتى درهم، مريض ولا مالك؟ اسمعني يا محمد السادس، هذا message لك، اللي ما وصلش لك راه ماشي راجل، اللي ما وصلش لك راه ماشي راجل. انا كنقولها، partager هذا الفيديو هذا. شوف نعيشوا كلنا، اي واحد حر ي partager هذا الفيديو. العياش يدك فيها العياش من الاخر، نعيشوا كلنا ولا ما يعيش حتى شي واحد فينا، كلنا نعيشوا اللي في الاطلس، كلنا نعيشوا كلنا، ما كنعرفش شي واحد. انا راه الطوب ديال العصاب وصل ليا. الا مشات قسوة الشعب اللي كيهضر على حقه ما غتشوف غير الاخرة. أشكرك على حسن المتابعة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.